بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض سليبر كروشيه أو هفبوط لكلوك، سهل جدا وبسيط وغرزته سهلة جدا وتكرار لسطرين 2. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو لابس مقاس 39-40، واحنا شغالين مع بعض إن شاء الله هقولك ازاي تصغري المقاس. نوع الخيط اللي اشتغلت بيه هيمالايا افريدي، واشتغلت بإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم، أخد مني حوالي 75 جرام من الخيط. دلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ اللكلوك. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ السليبر. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 13 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. السطر الأول بدايته بترتفعي سلسلتين، 1 2 ودول سلسلتين ارتفاع مش بيتحسبوا معانا عمود. هندخل على أول سلسلة بعدهم اللي هي رقم 3، نشتغل عليها عمود، وبنكمل على كل سلسلة بتشتغلي عمود كده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كده ارتفعنا سلسلتين مش بنعتبرهم عمود واشتغلنا على 13 سلسلة 13 عمود. هتشتغلي بعد العمود الأخير سلسلتين وهنلف ونرجع نشتغل على كل سلسلة عمود. فهتدخلي كده على السلسلة اللي اشتغلتي عليها آخر عمود تشتغلي عليها عمود، وبتلفي كده وتروحي على السلسلة اللي بعدها اللي هي كده يعتبر ده تاني عمود عندنا. هتدخلي كده وتشتغلي عليها عمود، وهنا هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالورا. فده كده تاني عمود. على السلسلة اللي بعدها كده 3، وبنكمل كده على كل سلسلة عمود. فكده 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. كده وصلنا لآخر سلسلة اشتغلنا عليها آخر عمود اللي هو العمود رقم 13. بعد العمود الأخير بتشتغلي سلسلتين وبنقفل السطر على أول عمود، فبتسيبي ارتفاع السلسلتين دول مش بيتحسبوا معانا عمود، وبتدخلي كده تحت لفتين أول عمود تحت الطرفين بتوعه كده، وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. فكده السطر الأول عندنا 13 عمود سلسلتين 13 عمود سلسلتين. بعد كده بقى بتظبطي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل وبتقصي. السطر التاني بدايته بترتفع السلسلتين ودول سلسلتين ارتفاع، فبندخل على أول عمود نشتغل عليه عمود، وبتكرري كده بتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين هتشتغلي عليه عمود ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود فكده عندك من بعد السلسلتين 13 عمود. وصلنا كده لجوه السلسلتين تمام. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود سلسلتين وتدخلي تاني تشتغلي عمود، يبقى كده جوه السلسلتين اشتغلنا عمود سلسلتين عمود تمام. فكده بنزود. هترجعي تشتغلي على كل عمود من ال13 عمود، بتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. كده وصلنا للعمود اللي قبل السلسلتين فبقى عندنا 13 عمود تمام.
هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود وسلسلتين عمود. كده احنا بنزود من على الجنبين، فبيزيد معانا عمودين من الجنب ده وعمودين من الجنب التاني. بعد العمود سلسلتين عمود بتدخلي وتقفلي على اول عمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وتدخلي كده على العمود وتقفلي بمنزلقة. فكده بقى عندنا 15 عمود سلسلتين، 15 عمود سلسلتين. ده كده السطر التاني. السطر التالت بدايته بترتفعي سلسلتين وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد برضو ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. تمام كده وصلنا للعمود اللي قبل السلسلتين واشتغلنا عليه عمود. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود وسلسلتين عمود. كده بيزيد معانا عدد الأعمدة. تمام ونرجع بعد كده بعد العمود سلسلتين عمود نشتغل على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. هتشتغلي عليه عمود ونرجع نكمل. بعد العمود اللي اشتغلتي على اخر عمود هتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي عمود وسلسلتين عمود، وفي اخر السطر هيتبقى عندك عمود هتشتغلي عليه عمود اللي هو زودناه تحت. هتشتغلي كده عليه عمود وتقفلي بمنزلقة على اول عمود، تسيبي ارتفاع السلسلتين وتقفلي على العمود الاول. تمام فكده السطر الثالث عندنا فيه 17 عمود سلسلتين، 17 عمود سلسلتين. السطر الرابع بدايته بترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل السلسلتين. كده وصلنا للعمود اللي قبل السلسلتين، فبتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي العمود والسلسلتين والعمود. ترجعي تاني تشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. هتشتغلي عليه اخر عمود هنا. بعد ما اشتغلتي لحد اخر عمود هندخل جوه السلسلتين وتشتغلي عمود سلسلتين عمود. واخر السطر هيبقى عندك تحت عمودين، هتشتغلي على كل عمود منهم عمود. وبتقفلي بمنزلقة على اول عمود. فكده السطر الرابع عندنا فيه 19 عمود سلسلتين، 19 عمود سلسلتين. السطر الخامس بدايته هترتفعي سلسلتين وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي ووصلتي للعمود اشتغلتي عليه عمود. لو انتي هتشتغلي المقاس يلبس 37 38 فهتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين وترجعي تشتغلي على كل عمود عمود، ولما توصلي هنا برضو تشتغلي جوه السلسلتين عمودين، يعني مش هيبقى فيه سلسلتين. تمام فكده المقاس هيبقى معاكي يلبس مقاس 37 38. اما لو شغاله زي 39 40 وممكن يلبس 41 فهتدخلي تشتغلي عمود وسلسلتين وعمود عشان لسه برضه هنشتغل السطر الجاي. تمام يبقى انت هنا لو شغاله المقاس 37 38 هتشتغلي العمودين من غير السلسلتين، اما لو شغاله زيي هتشتغلي ايه؟ هتشتغلي السلسلتين وترجعي بقى تشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لاخر عمود قبل السلسلتين. كده اشتغلتي لحد ما وصلتي للعمود اللي قبل السلسلتين. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود وسلسلتين عمود لو شغاله المقاس اللي هو قلتلك عليه، اما لو شغاله المقاس اصغر فهتشتغلي جوه السلسلتين عمودين. انا لسه هزود في السطر الجاي، اما انتي لو شغاله المقاس اصغر فمش هتزودي. هنقفل كده بمنطلقه على العمود. ده كده عرض القدم معانا، ولسه لما هنشتغل كمان هيزيد اكتر. تمام هيزيد اكتر حوالي سنتي كده. فانتي هنا هتقيسي كده، لو طلع لك 9 سنتي يبقى هو ده المقاس اللي هيلبس مقاس 37 38 وممكن 36 كمان. انا هشتغل السطر الجاي لسه هشتغل فيه تزايد، اما انت لو هتشتغلي السطر الجاي هتشتغلي كله على كل عمود عمود، ده لو مقاس 37 38. اما لو هتشتغلي زيي فهشتغل بقى ايه اللي هو هنا هشتغل عمودين مش هشتغل السلسلتين، يعني هزود برضو بس مش هشتغل ايه سلسلتين.
فالسطر بقى هنا السادس بالنسبة لي 1 2 3 4 5 6. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. تمام. لو انت شغاله بقى المقاس اصغر اللي هو 37 38 فممكن ما تشتغليش السطر اللي جاي ده. تمام. تخليهم 5 بس، او ممكن برضو تشتغلي السطر كله بس هتشتغلي على كل عمود عمود، مفيش زياده. هيبقى عندك هنا عمودين هتشتغلي على كل عمود فيهم عمود. تمام. فانا دلوقتي هكمل لحد ما اوصل للسلسلتين وارجع العمود اللي قبل السلسلتين وارجع كده. انا وصلت للعمود اللي قبل السلسلتين. تمام. لو انت بقى شغاله مقاس صغير واشتغلتي السطر ده هتشتغلي على كل عمود عمود، اما انا هنا هشتغل عمودين جوه السلسلتين، مش هشتغل بقى السلسلتين. تمام. هنرجع بقى نشتغل على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي قبل السلسلتين. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هندخل جوه السلسلتين نشتغل عمودين، 1 2 واخر السطر هيبقى عندك 4 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود، 1 2 3 4 وبتقفلي بمنزلقة على العمود. تمام كده خلاص احنا اشتغلنا الجزء ده، والسطر الجاي هنبدأ في الغرز. لو انت بقى شغالة زي كده هيبقى عندك هنا 46 عمود، اما لو شغالة المقاس اصغر هيبقى عندك 42 عمود. لما هتيجي بقى تقيسي عرض القدم كده هتلاقيه حوالي 10 سنتي الا حاجة بسيطة. تمام. ده كده عرض القدم لمقاس يلبس 39 40 ولحد 41 كمان لانه بيمط معانا في اللبس. دلوقتي بقى هنشتغل الغرزة. احنا كده اشتغلنا 6 سطور، 1 2 3 4 5 6. ولو نشغل المقاس اصغر فممكن ما تشتغليش زي ما قلت لك السطر ده فهيبقوا 5 بس. السطر الاول من الغرزة هنبدأ بالقدم من تحت. تمام. فهترتفعي السلسلتين وتشتغلي على اول عمود عمود، وبتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي للتاني عمود. احنا جوه السلسلتين اشتغلنا عمودين هتوصلي لتاني عمود، فهنا كده هيبقى عندك 19 عمود. لو انت شغاله المقاس اصغر فهتشتغلي لحد ما تكمليهم 17 عمود، يعني هيبقى اقل عمودين من عندي. تمام. انا كده من بعد ارتفاع السلسلتين اشتغلت 19 عمود. تمام. وانت اشتغلتي 17 لو شغاله المقاس اصغر، وده كده هيبقى قدم الرجل من تحت، وهنيجي نكمل عدد الاعمده بتاعته في الاخر. دلوقتي هنشتغل السطر الاول من الغرزه. فمن بعد العمود رقم 19 او العمود رقم 17 لو مقاس اصغر هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتسيبي تحت 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. وعلى العمود رقم 7 هتشتغلي عمودين، 1 2 سلسلة وعمودين. دي كده صدفة من عمودين سلسلة عمودين. يبقى احنا كده اشتغلنا 5 سلاسل وسيبنا 6 أعمدة واشتغلنا صدفة على السابع. هتشتغلي بعد الصدفة الأولى 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي تحت 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. وعلى العمود التاسع بتشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلة عمودين. يبقى احنا كده من بعد اخر عمود اشتغلنا 5 سلاسل وسيبنا 6 أعمدة واشتغلنا صدفة على السابع. بعد الصدفة الأولى اشتغلتي 7 سلاسل وسبتي تحت 8 أعمدة واشتغلتي الصدفة التانية على العمود التاسع. بعد الصدفة التانية 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. يبقى هنا 5 سلاسل، هنا 7، هنا 5. هتسيبي برضو 6 أعمدة، 1 2 3 4 5 6. وعلى العمود السابع هنبدأ نشتغل على كل عمود عمود، وده هيبقى القدم من تحت. هنكمل بقية الأعمدة. كنا شغالين في الأول 19 وهنكملهم بعدد الأعمدة اللي في الآخر اللي هم هيبقوا 5. انت عندك بقى لو أصغر هيبقى المقاس أصغر، هيبقى العدد أقل. هتدخلي كده وتقفلي بمنزلقة على العمود. ده كده السطر الأول من الغرزة. تمام. السطر التاني من الغرزة دايما هيبقى عندك عدد الأعمدة اللي في الأول وفي الآخر ثابتين، فهترتفعي السلسلتين وتشتغلي عدد الأعمدة اللي عندك لحد ما توصلي لحد آخر عمود اللي هو قبل السلسلتين.
بعد ما اشتغلت على كل عمود عمود وصلت لآخر عمود، هنا هندخل جوه السلاسل اللي هما الخمسة، هنشتغل 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. يبقى جوه الخمس سلاسل اشتغلنا 6 أعمدة. جوه سلسلة الصدفة هتشتغلي نفس الصدفة، عمودين وسلسلة عمودين. جوه ال7 سلاسل هتشتغلي 8 أعمدة، يبقى هنا 6 وهنا في النص 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلنا هنا كده في النص 8 أعمدة. هتشتغلي الصدفة جوه سلسلة الصدفة صدفة من عمودين وسلسلة وعمودين. يبقى كده اشتغلنا 6 أعمدة صدفة 8 أعمدة صدفة. هنشتغل 6 أعمدة زي اللي في الأول. تدخلي جوه الخمس سلاسل تشتغلي 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6. وبعد كده بتشتغلي على كل عمود عمود، ودول العدد الأعمدة دول بيبقوا ثابتين معاكي في آخر السطر. وبتقفلي بمنزلقة. ده كده شكل السطر التاني من الغرزة. السطر التاني من الغرزة بعد العمود الأخير بتشتغلي جوه السلاسل 6 أعمدة وصدفة فوق الصدفة و8 أعمدة وصدفة فوق الصدفة و6 أعمدة، وبعدين بترجعي تكملي عدد الأعمدة. الغرزة تكرار لسطرين. السطر الأول منها بترتفعي سلسلتين وهتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود الأخير اللي هما بيبقوا الأعمدة فوق بعض بالشكل ده. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلتي كده للعمود اللي هو قبل أول عمود من الست. تاخدي بالك كده إن على آخر عمود، يعني متشتغليش على أي عمود من الست. السطر الأول من الغرزة كده بنكرر. هتشتغلي 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. وهنا بقى عندنا الصدفة تحت، فهتدخلي جوه السلسلة تشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلة وعمودين. بعد الصدفة الأولى بيبقى عندك 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8. 7 سلاسل، أسفة 7. هتدخلي جوه الصدفة تشتغلي عمودين وسلسلة الصدفة وسلسلة وعمودين. يبقى هنا عندنا 5 سلاسل صدفة، هنا عندنا 7 سلاسل صدفة. بعد الصدفة التانية بيبقى 5 سلاسل. 1 2 3 4 5. وبتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود، فبتسيبي ال6 أعمدة وتروحي على أول عمود أهو. تاخدي بالك يعني ما تشتغليش بقى على آخر عمود من ال6. هنشتغل كده على كل عمود عمود. هتكمليهم كده على كل عمود عمود وترتفعي السلسلتين وتشتغلي عدد الأعمدة، وهنيجي نشتغل السطر التاني من الغرزة. كده احنا كررنا الغرزة للمرة التانية زي ما انت شايفة. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلتي للعمود اللي قبل السلاسل، تمام. هنشتغل السطر التاني من الغرزة اللي هو هيبقى 6 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 وصدفة وسلسلة الصدفة. يعني الصدفات بتبقى فوق بعض زي ما انت شايفة كده. وهنا هنشتغل 8 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8.
يبقى اللي في النص بيبقوا 8 أعمدة. هتشتغلي الصدفة جوه سلسلة الصدفة، عمودين وسلسلة وعمودين. هنا 6 أعمدة، هنا 8 في الآخر اللي هي رقم 3 بيبقوا 6 برضه. 1 2 3 4 5 6. يعني اللي في النص هي اللي عدد أعمدتها أكتر بعمودين، فبنشتغلها 8 أعمدة. هترجعي بقى تشتغلي على كل عمود عمود، وبتقفلي السطر على أول عمود وتبدأي بقى تكرري. تمام. يبقى احنا عندنا الغرزة زي ما انت شفتي تكرار لسطرين، 1 2. هتكرري كده لحد ما تبقى الغرزة متكررة عندك 4 مرات. دي كده مرة 2، هتكرري كده لحد ما يبقى عندك الغرزة متكررة 4 مرات، يعني عدد السطور هيبقوا 8. ده كده 1 2 3 4، فهتشتغلي 4 سطور كمان اللي هما تكرار الغرزة مرتين. هتكرري كده ونرجع نكمل. أنا كده كررت الغرزة فبقت متكررة عندي 4 مرات، 1 2 3 4 اللي هما يعني 8 سطور. 1 2 3 4 5 6 7 8. تمام. طيب لو انت عندك الخيط رفيع فممكن تكرريها 5 مرات، يعني زودي مرة. تمام. أهم حاجة إن هي توصل عندك للجزء ده كده في القدم، يعني عند ما الرجل بدأت تعلى معانا كده. تمام. فانت ممكن يطلع عندك الخيط رفيع فتزودي سطرين، فده مش مشكلة عندك. دلوقتي بقى خلاص احنا خلصنا ده الجزء الاول عندنا، فخلاص كده هتقصي الخيط وتاخدي لفه على الابره وتسحبي الخيط وتنزلي اللفه لتحت، وبعد كده بقى هناخد الخيط ده معانا تحت الشغل. دلوقتي احنا هنشتغل سطور رايح جاي لحد ما نوصل لحد طول القدم. في بدايه السطر عندنا هتبدا من جوه الصدفه، تمام، جوه سلسله الصدفه اللي هي الاولى، وهنشتغل كده تمام لحد ما نوصل لحد جوه سلسله الصدفه رقم 2. وهنشتغل كده بالطريقه دي عشان احنا الجزء اللي جاي هيبقى خلاص الصدف الاعمده اللي في النص دي هتتلغى معانا، وهيبقى عندنا في اول السطر الاعمده دي ماشيه معانا لحد الاخر زي ما انت شايفه كده. تمام. وفي الجنب التاني برضه هتفضل ماشيه معانا. فاحنا هنا هنركب الخيط على الصدفه الاولى عشان هنشتغل السطر الاول. لما نيجي بقى نشتغل السطر التاني فيبقى وش الشغل كله الاعمده كلها ماشيه زي بعض، ما يبقاش بقى هنا وش وهنا ظهر. يبقى كده بداية السطر هتبدأ من جوه سلسلة الصدفة الأولى. تمام. هتدخلي كده زي ما انتي شايفة كده وتسحبي الخيط وتقفلي عليه بسلسلة، وترجعي بقى تلفي الشغل وترتفعي سلسلتين، فكده يعتبر ارتفعنا 3 سلاسل باعتبارهم عمود. هتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود وسلسلة عمودين، فكده زي ما انت شايفة الصدفة بقت فوق الصدفة. بعد كده بقى بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونبدأ بقى نشتغل من على أول عمود بعد ال6 أعمدة. فكده بقى عندنا السطر الأول من الغرزة اللي هو صدفة 5 سلاسل، ونبدأ بقى نشتغل زي تحت اهو على أول عمود عمود، وبتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي للعمود اللي هو قبل السلسلتين اللي هو قبل قفلة السطر، هتشتغلي عليه عمود ونرجع نكمل. أنا كده اشتغلت على كل عمود عمود، كده وصلت للعمود اللي قبل قفلة السطر اللي هو قبل المنزلقة. هنوصل بقى كده خلاص للمنزلقة اهي، هتدخلي تحت المنزلقة زي ما انت شايفة اهي المنزلقة اللي قفلنا بيها السطر اللي تحت، وهتشتغلي عمود عشان ما يبقاش فراغ ما بين العمود ده والعمود اللي بعده. تاخدي معاكي بقى الخيط تحت الشغل، ولو حبيتي تقفليه قبل ما تاخديه كده تقفليه وخلاص ما تاخدوش تحت الشغل قفلي، وهتشتغلي على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على كل عمود عمود. خلاص احنا كده كده بقى عندنا عمودين فهنشتغل عليهم. كده احنا اشتغلنا زي ما انت شايفه كده على كل عمود عمود. وصلنا للعمود الاخير، هنبدأ بقى نشتغل الغرزة. الخيط ده هنقصه كنا واخدينه تحت الشغل، او انك ممكن ترجعي تقفليه تاني وتقصي. كده وصلنا للعمود، هنشتغل 5 سلاسل
والخمس سلاسل دول هيعدوا من فوق الست أعمدة، وتدخلي جوه سلسلة الصدفة تشتغلي الصدفة عمودين وسلسلة وعمودين، وده كده آخر السطر معاكي. تمام، هيبقى كده الجزء ده هو الوش الرجل من قدام. الخيط ده قفليه تحت الغرز كده، وبعدين قصي كده. احنا اشتغلنا السطر الاول من الغرزه اللي هو صدفه 5 سلاسل. تمام، بقيت هنا عندنا 5 سلاسل، اما الجزء اللي في النص ده اللي كان 7 سلاسل ده خلاص خلص معانا. لما بتيجي بقى تشتغلي السطر التاني، تمام، بتدخلي بمنزلقه عشان نبقى جوه الصدفه. تمام، يبقى دايما اول السطر بتدخلي بمنزلقه جوه السلسله، وترتفعي ال3 سلاسل وتشتغلي الصدفه عمود. فكده كملوا عمودين عشان ال3 سلاسل دول عمود وسلسله وعمودين. يبقى أول كل سطر بتدخلي بمنزلقة جوه السلسلة وتشتغلي ارتفاع 3 سلاسل بعتبرهم عمود وبعدين عمود، فكده بقى عمودين وسلسلة عمودين. هنا بقى هنكمل زي ما كنا شغالين تحت، يعني هندخل جوه السلاسل نشتغل 6 أعمدة كده، 2 3 4 5 6. فهتبقى كده على الجنبين الغرزة ماشية معاكي على الجنب ده وعلى الجنب ده لحد الآخر. هتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، بتشتغلي على كل عمود عمود، ولما توصلي لجوه السلاسل بتشتغلي جواهم 6 أعمدة وتشتغلي جوه سلسلة الصدفة. أنا كده كملت السطر، اشتغلت الأعمدة وال6 أعمدة اللي جوه السلاسل وبعدين الصدفة. هما دول السطرين اللي بيفضلوا يتكرروا معاكي. السطر بدايته بتدخلي بمنزلقة وتشتغلي الصدفة، وبعدين بتشتغلي 5 سلاسل والأعمدة، وآخر السطر 5 سلاسل وبتشتغلي الصدفة جوه الصدفة. ده السطر الأول من الغرزة. بعد كده بتشتغلي السطر التاني من الغرزة اللي هو بتدخلي بمنزلقة وتشتغلي الصدفة 6 أعمدة وبعدين الأعمدة وال6 أعمدة والصدفة. هما دول السطرين اللي بيفضلوا يتكرروا معاكي. بتفضلي تكرري في السطرين لحد ما توصلي قبل طول القدم بقيمة السطرين دول. هنيجي نشتغل بقى تناقص في النص كده عشان ما يبقاش فيه بوز للسليبر من ورا. انا هنا المقاس اللي هلاقي اللي لبس مقاس 39 40 وممكن يوصل ل41 كمان. في الاول كررت الغرزة 4 مرات، 1 2 3 4. اما في الجزء اللي بنشتغله رايح جاي فكررتها 5 مرات، 1 2 3 4 5. وبعدين اشتغلت التناقص على السطرين دول، يعني اشتغلت السطرين اللي قلت لك تسيبيهم. تمام، فانت عندك عدد تكرار الغرزة حسب المقاس وحسب الخيط وحسب مسكة ايدك. يعني انا هنا كررت الغرزة رايح جاي 5 مرات، انت ممكن تكرريها 4 أو 5، ولو الخيط رفيع ممكن تكرريها 6. لو المقاس اصغر بتكرري معاكي اقل، يعني مش شرط نفس التكرار، المهم تسيبي قيمة السطرين. ودلوقتي هتكرري في السطرين دول، تمام، لحد ما توصلي لقبل طول القدم بالسطرين. تمام، هنيجي نعمل عليهم تناقص. اخر سطر هتشتغليه اللي هو السطر التاني من الغرزة اللي هو بيبقى 6 أعمدة، بس اخر سطر هتشتغليه مش هتشتغلي السلسلة، هتشتغلي كده ارتفاع ال3 سلاسل وبعدين ال3 أعمدة، مش هتشتغلي السلسلة عشان احنا هنسيب السلسلة، فبدل ما يبقى في فراغ كده ما تشتغليش السلسلة، هتشتغلي كده يعتبر 4 أعمدة وفي الآخر 4 أعمدة. تمام، يبقى هتكرري كده لحد ما توصلي لقبل طول القدم بقيمة السطرين دول. تمام، وتكوني مش عاملة السلسلة. هتكرري كده ونرجع نكمل. أنا كده كررت سطور الغرزة 5 مرات، 1 2 3 4 5، وآخر سطر زي ما انت شايفة كده ما اشتغلتش السلسلة لا من هنا ولا من هنا. دلوقتي بقى هنعمل التناقص اللي في النص. فأول حاجة هتمسكي الشغل كده وتخلي أول السطر قدام بدايته بالظبط، وهتحطي الماركر على العمود اللي في النص، أو هتحطي حتة فتلة، يعني مش لازم ماركر. تمام، بعد كده احنا بقى هنشتغل التناقص على 5 أعمدة، فهنشتغل كده لحد ما نوصل لقبل الماركر بعمودين، 1 2 دول بنسيبهم، وبعد كده بقى بنشتغل التناقص على العمودين دول، 1 2 والعمود اللي عليه العلامة والعمودين اللي بعده. فانت دلوقتي ما اشتغلتيش السلسلة. تمام، بداية السطر عندك هترتفعي 3 سلاسل وبتلفي الشغل وبتبدأي تشتغلي على كل عمود عمود. على العمود اللي هو يعتبر التاني ده هتشتغلي عمود، على العمود عمود،
على العمود عمود، وبتكرري كده، فبتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما تسيبي العمودين اللي قبل العلامة، يعني هتشتغلي لحد العمود ده كده. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود، وهنا احنا سايبين العمودين اللي قبل العلامة، تمام. هتشيلي بقى الماركر ده وهنعمل التناقص على الخمس أعمدة، فهتشتغلي 5 غرز حشو على كل عمود غرزة حشو، غرزة حشو 2 3 4 5. وبعد كده نرجع نشتغل على كل عمود عمود، فهتشتغلي كده على كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد آخر السطر. بعد كده بقى بترتفعي للسطر التاني في التناقص، ترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي على كل عمود عمود لحد العمود اللي قبل غرزة الحشو. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وصلتي للعمود اللي قبل غرزة الحشو الأولى، تمام. هنا هنشتغل غرزة كلاستر من 5 أعمدة على ال5 غرز حشو. على أول غرزة حشو بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعلى التانية عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة كده. ده تالت عمود على تالت غرزة حشو، الرابع على رابع غرزة حشو، الخامس على خامس غرزة حشو. فاحنا كده اشتغلنا 5 أعمدة على كل غرزة حشو عمود، وسيبنا اللفات على الإبرة. تاخدي اللفات كلهم مع بعض في سحبة واحدة وتضيقي ايدك كده، ونرجع نشتغل على كل عمود عمود. فهتدخلي كده على أول عمود تشتغلي عمود، على التاني عمود، وهتكملي كده على كل عمود عمود لحد ما تشتغلي آخر عمود على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر عندك، وزي ما انت شايفه الجزء ده نازل لتحت كده، وده اللي هيخلي مفيش جزء للسليم. دلوقتي بقى هنقفل الجزئين دول كده مع بعض، يعني هنتني الشغل بالطريقه دي كده، زي ما انت شايفه بالطريقه دي. ده كده وش الشغل بنتني كده عشان لما نيجي نعدل الشغل يبقى التقفيل من جوه. هتدخلي كده على تالت سلسله من سلاسل الارتفاع وتسحبي الخيط وتعديه مع اللفه اللي على الابره وتقفلي عليه، تمام. بعد كده بقى بتظبطي الشغل بحيث ان الاعمده اللي تبقى قدام بعض بالظبط، يعني نهايه السطر قدام بدايته. وبتدخلي كده على العمود الاول، تدخلي على العمود التاني. احنا كده قفلنا خلاص العمود الاول في على تالت سلسله من سلاسل الارتفاع. ده كده العمود التاني. هتبصي كده على العمود التاني اللي قدامه بالظبط وتدخلي الابره، يبقى الابره كده على العمودين، العمود التاني من هنا والعمود التاني من الجنب التاني. تشتغلي بقى غرزة حشو، بنشبك هنا بغرز الحشو. عايزة تشبكي بمنزلقة شبكي بمنزلقة. يبقى الفكرة هي ان احنا لما بنشبك بندخل الإبرة على العمود وبندخلها تاني على العمود اللي قدامه من الجنب التاني قدامه بالظبط، وتشتغلي غرزة الحشو. تدخلي الإبرة على العمود وعلى العمود اللي قدامه بالظبط، وتشتغلي غرزة الحشو أو المنزلقة. بتقفلي كده، بتفضلي بقى تكرري كده غرز الحشو لحد ما توصلي لحد الآخر. حاجة أكمل معاكي. بعد ما قفلتي كده بغرز الحشو تمام، هتقصي الخيط وتسيبي حتة خيط صغيرة عشان تقفلي بيها، وبندخل في آخر غرزة نسحب الخيط ونعديه من على اللفة اللي على الإبرة كده بمنزلقة، وبعدين بتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط وبتثبتي اللفة لتحت، وبعد كده بتقفليه بإبرة التقفيل تحت الشغل وبتعدلي الشغل. وزي ما انت شايفة في دوران خفيف ده كده اللي هيخلي فيه بوز للسليبر منه. احنا كده اشتغلنا خلاص الجزء الأول، والجزء التاني هنشتغل بقى في الجزء التالت اللي هو هيبقى الرقبة. هتقفلي الخيط ونيجي نشتغل الرقبة. لما هنيجي نشتغل الرقبة هتعملي عقدة البداية تمام، وهتركبيها على أول سطر بعد التقفيل. تدخلي كده تحت العمود وتسحبي الخيط وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتدخلي تاني تشتغلي عمود. يبقى احنا كده تحت ارتفاع السطر اشتغلنا عمود. السطر اللي بعده واخدين معنا الخيط تحت الشغل تمام. السطر اللي بعده هتدخلي كده تحت سواء بقى ارتفاع 3 سلاسل او سواء العمود، وبتشتغلي عمودين. يعني احنا هنا هنشتغل تحت ارتفاع كل سطر عمودين. السطر اللي بعده هتدخلي كده وتشتغلي العمودين، تروحي على السطر اللي بعده تشتغلي العمودين.
هتفضلي كده تشتغلي العمودين. تمام. لو انت حسيتي بقى هيبقى في فراغ بين لما تشتغلي هنا كده وتدخلي جوه السلاسل في فراغ، فممكن تشتغلي عمود على المنزلقة وعمود واحد جوه الارتفاع. يعني المهم ان هو يبقى عمودين جوه الارتفاع، سواء بقى اشتغلتي على المنزلقة وعمود جوه او سواء الاتنين جوه زي ما انت عايزة. هتشتغلي كده لما توصلي لهنا هتشتغلي عمودين، وبعدين هنا بقى هتشتغلي على عمودين الصدفة على كل عمود عمود، وتشتغلي الأعمدة وعلى عمودين الصدفة على كل عمود عمود، وترجعي بقى تاني تشتغلي على كل ارتفاع سطر عمودين. تمام. احنا هنا عايزين عدد الأعمدة يبقى زوجي، فمعلش بقى هتعدي عدد الأعمدة زائد ارتفاع الثلاث سلاسل. لو طلعوا فردي هتزودي عمود عشان لما نشتغل الغرزة تطلع مظبوط. أنا هكمل كده وارجع لك. بعد ما اشتغلتي الأعمدة زي ما قلت لك ووصلتي لآخر السطر وعديتي الأعمدة كده، لقيتي عدد الأعمدة زوجي، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ودلوقتي هنشتغل سطور بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. تمام. والسطور دي هتخلي الرقبة تضيق معاكي وتبقى ماسكة من عند الرجل. هتدخلي كده تحت السلاسل، تمام، تحت ارتفاع السلاسل، وتسحبي الخيط، ودي كده هنشتغل غرزة حشو أمامية. بعد كده بتشتغلي سلسلتين كده. اشتغلنا عمود أمامي يعتبر على أول عمود اللي هو ارتفاع الثلاث سلاسل، ودي طريقته في أول السطر. بعد كده هنشتغل عمود خلفي، تدخلي كده في ظهر العمود التاني وتسحبي الخيط وتشتغلي العمود. هيمشي معاكي السطر كله عمود أمامي، بتدخلي بالطريقة دي كده وبتشتغلي العمود، واللي بعده عمود خلفي، عمود أمامي، واللي بعده خلفي. هتكرري كده لحد آخر السطر. على العمود بتشتغلي عمود أمامي، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود خلفي. بتكرري كده لحد ما توصلي لآخر عمود. أنا كده اشتغلت على كل عمود أمامي واللي بعده عمود خلفي، ففي الآخر عندي عمود خلفي. تمام. يبقى كده عمود أمامي وبعدين الأخير خلفي والأول كان أمامي عشان احنا اشتغلنا العدد زوجي. هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة، وهو ده السطر اللي هيتكرر معاكي. لما هتشتغلي هتدخلي كده غرزة حشو أمامية وتشتغلي السلسلتين، وتبدأي تشتغلي على العمود الخلفي عمود خلفي، وعلى الأمامي عمود أمامي، على الخلفي خلفي، وعلى الأمامي أمامي. هتكرري كده. تمام. ولما بتيجي بقى بتقفلي السطر وتبدأي السطر اللي بعده. أنا هنا اشتغلت الغرزة اللي هي عمود أمامي وعمود خلفي، اشتغلت منها 3 سطور، 1 2 3. غيرت اللون في تاني سطر، يعني هنا الإجمالي ده 4 سطور، 1 2 3 4. سطر كان أعمدة والثلاث سطور اللي هي عمود أمامي وعمود خلفي. عايزة تشتغلي بقى الرقبة كلها بلون واحد، عايزة تغيري في اللون زي ما تحبي. تمام. عايزه برضو تطولي في سطور الرقبه، لو كل ما زمان شايفه كده كل ما بنزود في السطور بتضيق معايا، فانت ممكن تزودي سطر او 2. لو لقيتيها هتضيق منك يبقى كفايه كده. تمام. انا هكمل بقى لحد ما اكملهم 3 سطور تانيين، وهغير اللون بقى وارجع لك. بعد ما كررت الغرزه زي ما انت شايفه انا كده اشتغلت 3 سطور من الغرزه اللي هي العمود الامامي والخلفي، 1 2 3، والاساسي هو الربع. اخر السطر بعد ما كررتي ووصلتي ان انت اشتغلتي العمود الخلفي، تمام، بتقصي الخيط وبتسيبي حته خيط صغيره عشان نقفل بيها، وبتسحبي الخيط كده وبتركبيه في ابره التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في ابره التقفيل بتسيبي ارتفاع السلسلتين، ارتفاع الحشو السلسلتين، وتدخلي كده تحت الطرفين بتوع العمود الخلفي، تسحبي الخيط وتظبطي الشغل كده، وترجعي تدخلي ما بين طرفين اخر عمود اللي هو الخلفي برضه. تدخلي كده بالشكل ده ما بين الطرفين وتعدي من تحت الطرف اللي تحت. تمام. وبتظبطي الشغل كده بحيث ان السطر من فوق يبقى كله خط سلاسل كده. تمام. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت الغرز وبتقفلي كويس تحت نفس اللون لو انت مغيره اللون، وبعد كده بتقصي الخيط. ده كده بيبقى الشكل عندك، وزي ما انت شايفه الرقبه ضيقت معانا عشان الغرزه دي بتضيق الشغل. تمام. انا بكده خلصت معاكي فيديو السليبر. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. لحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.